السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا فيكم أصدقائي بهذا الفيديو الجديد على قناتكم تكنو برو. اليوم راح نتعرف أنا وياكم على جهاز هواوي بي أو هواوي بورشا ديزاين. الجهاز اللي كان من تصميم شركة هواوي بالتعاون مع شركة بورشا ديزاين. والجهاز يا شباب سعره بلش من 1866 دولار. داخل العلبة الخاصة بهذا الجهاز يا شباب راح نلاقي أول شي كفر احترافي، وراح نتعرف من خلال هذا الفيديو شو يعني كفر احترافي، بالإضافة إلى وجود كيبلين شاحن خاصين بشاحن الجهاز طبعا، وبالإضافة إلى وجود أكيد السماعة ذات الشكل الأنيق الخاصة بالجهاز، واللي موجودة طبعا بكل علبة أي جهاز، بالإضافة إلى وجود مأخذين شاحن واللي عليهم طبعا حفر باسم شركة هواوي. الجهاز بتصميم شكل حلو، وأحد أهم أسباب فخامة هذا الجهاز يا شباب والتصميم الرهيب إنه إجا بقوة جهاز هواوي بي 20 برو وبي 20. طبعا الجهازين أو الجهاز بورشا ديزاين طبعا إجا بثلاث كاميرات كأجهزة هواوي اللي صدرت آخر شي. كاميرات أفقية من الجهة الخلفية طبعا مثل ما انكم شايفين، ذات شكل جميل جدا وبدقة تصوير عالية يا شباب وحلوة كتير. طبعا هون استعراض للكفر الخاص بالجهاز مثل ما انكم شايفين، وبعدين راح يبلش طبعا بوضوح الكاميرا، وراح يشغل الكاميرا الخاصة بالجهاز مثل ما انكم شايفين، دقة التصوير العالية جدا، واللي تبدأ بين X1 X2 X3 X4 X5 طبعا، وهي الزوم الخاص بالجهاز. لكن دقة التصوير كانت عالية جدا، واللي تميزت صراحة فيها شركة هواوي بآخر إصدارين لأجهزتها كان التصميم عالي جدا بالنسبة للكاميرات، ودقة وتصوير عالية جدا. الجهاز يا شباب بيحمل شعار بورشا ديزاين من الطرفين الأمامي والخلفي، أي استخدامك للجهاز راح تكون مثل زبون لشركة بورشا ديزاين. الجهاز حمل سعة عالية جدا يا شباب، تبدأ من 256 جيجا بايت تصل إلى 512 جيجا بايت. أحد أهم ميزات هذا الجهاز طبعا هي وجود البصمة الخلفية على الكفر الخلفي، بالإضافة إلى وجود بصمة جديدة وذات شكل أنيق جدا. طبعا هي وجود بصمة على الشاشة مثل ما نكون شايفين، واللي هي طبعا ما اجت بسرعة البصمات العادية، لكن يعني تصميم جديد وما حدا سبق عليها لهذه الشركة. لكن عيوب هاي البصمة انك بدك تضغط ضغطة مطولة على الشاشة مثل ما انكم شايفين، ضغطة كبيرة جدا على الشاشة. طبعا لو ضغطت على الأجناب الخاصة أو حوالين البصمة ما راح يفتح الجهاز عندك، حصرا بدك تضغط على البصمة وضغطة مطولة. طبعا وجود أيضا القفل الثالث من اللوك سكرين وهو بصمة الوجه أو التعرف على الوجه، وهون الشاب راح يفرجينا كيف راح ندخل على بصمة الوجه وكيف راح ياخذ صورة لوجهه. وهيك الجهاز له 3 ميزات أقفال، وهي البصمة الموجودة على الجدار الخلفي للكفر الخلفي، بالإضافة إلى وجود البصمة داخل الشاشة واللي قلنا لكم إنه هاي البصمة ما حدا سبق عملها، بالإضافة إلى وجود بصمة التعرف على الوجه. يعني لو حبيت إنك تفعل 3 ميزات القفل بإمكانك تفعلهم. طبعا بالنسبة للشاشة، اجت الشاشة بإطار منحني مثل ما انكم شايفين، واللي هي بتاخذ أو مستأخذة من شركة سامسونج لأجهزتها اللي اجت بإطار منحني. أما ميزات الكاميرا يا شباب أيضا ما اجت بارزة
مثل هواوي بي 20 وهواوي بي 20 برو. وهي أحد أيضا ميزة جميلة تضاف إلى أو إلى جهاز هواوي بورشا ديزاين. طبعا الجهاز يا شباب أيضا حمل ميزة الشحن اللاسلكي، واللي فقدها جهاز هواوي بي 20 برو. أما بالنسبة للكفر يا شباب، مثل ما انكم شايفين، هي ميزة الكفر، انه الجهاز بس تقفله راح يعطيك بالقسم الشفاف مكان الساعة. طبعا الجهاز كل ما بتفتحه بيعتمد على نظام هواوي، كل ما تفتحه بيعطيك خلفية شكل. الجهاز بيحمل نظام اندرويد، واخر اصدار من نظام اصدار اندرويد وهو اوريو 8.1. طبعا هي اغلب مواصفات الجهاز، اجى بألوان كتيرة، وهذا اللون الاحمر من الجهاز، وايضا وجود اللون الاسود. واكيد العالم بتفضل اللون الاسود، اما بالنسبة لي فانا بفضل اللون الاحمر. هذا كان كل شي بالنسبة لهذا الفيديو، بتمنى يكون نال اعجابكم. لا تنسوا دعمي باللايك للفيديو والشير والاشتراك بالقناة. دمتم بخير، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.